خلافات تعصف بأسرة الملكة الدنماركية مارغريت الثانية، وجدل داخل الأوساط الملكية والحكومية في الدنمارك. فالملكة قررت أن 4 من أحفادها ال8 مجردون من ألقابهم الملكية، والأمراء مستاءون. إليكم حكاية آخر ملكة أوروبية تعيش اليوم معنا. من هي؟ وماذا ورثت من إليزابيث؟ وكيف هددت عرش ملكة ملوك بريطانيا ذات يوم؟ لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. 50 عاما على العرش. عمرها أكثر من 80 عاما، لكنها تظهر بكامل النشاط والحيوية، ولطالما تنافست مع إليزابيث الثانية في تحطيم الأرقام القياسية، حيث كانت تربط الملكتين قواسم مشتركة كثيرة، وأكثر من ذلك جمعتهما صداقة طويلة الأمد وصلت حد مناداتهما لبعضهما دون ألقاب. تصغر مارغريت إليزابيث ب14 عاما، وقد تخطت عامها 50 على عرش الدنمارك، لترث لقب أطول مدة جلوس على العرش من نظيرتها الراحلة إليزابيث. كذلك كانت الملكتان دائما متشابهتين بالأناقة وحسن التصرف والانضباط، وكذلك تتشابه قواعد الملكتين في قصرهما، حيث لا تختلف قواعد قصر إمالينبورغ الملكي في كوبنهاجن كثيرا عن تقاليد قصر باكنغهام الصارمة. وعبرت مارغريت الثانية الملكة الوحيدة حاليا في العالم عن احترامها لإليزابيث التي تعتبرها قدوتها، وتعلمت منها الكثير في أمور الحكم وإدارة العائلة، وذلك اتباعا لنصيحة والديها لها منذ الصغر، حيث قالا لها: انظري إلى ما يفعلونه في إنجلترا. وهي النصيحة التي مشت وفقها مارغريت طوال حياتها، حتى أن علاقتها بملكة إنجلترا وصلت حد منادات بعضهما بأسماء خاصة، حيث كانت إليزابيث تنادي مارغريت ديزي، بينما نادت مارغريت إليزابيث باسم ليليت، ما يدل على عمق العلاقة بينهما. آخر ملكات أوروبا. عام 1972 تم تتويج مارغريت ملكة على الدنمارك بعد وفاة والدها الملك فريدريك التاسع، وكانت تبلغ من العمر آنذاك 31 عاما، وهي أول امرأة تحمل لقب ملكة الدنمارك في العصر الحديث. كانت امرأة متميزة تتحدث 5 لغات: الفرنسية والسويدية والإنجليزية والألمانية، إضافة إلى لغتها الأم. وسميت مارغريت الثانية لأن مارغريت الأولى كانت قد حكمت الدنمارك بين عامي 1375 و 1412، وشهدت بداية حكمها مشكلات كثيرة، إذ كان 45% من الدنماركيين فقط يؤيدون النظام الملكي في الدنمارك، إلا أن الإحصاءات تشير الآن إلى أن هذه النسبة قد ارتفعت، وأن شعبية مارغريت في ازدياد، خاصة بعد أن تزوج ابنها فتاة من عامة الشعب، حيث أشارت استطلاعات رأي حديثة إلى أن ملكية مارغريت أكثر الملكيات شعبية في الوقت الحالي عالميا، وارتفعت نسبة دعمها من 45% إلى 80%، أي الضعف تقريبا. إنجازات فريدة. ولدت مارغريت في كوبنهاجن في 16 من أبريل 1940 بعد أسبوع واحد فقط من غزو ألمانيا للدنمارك، وهي الشقيقة الكبرى بين 3 أخوات. وعند ولادتها كان القانون الدنماركي لا يسمح للنساء باعتلاء العرش، لكن استفتاء جرى عام 1953 غير هذا القانون تحت ضغط من الحكومة الدنماركية آنذاك، ما أتاح للشابة مارغريت أن تتولى عرش الدنمارك. وكانت الأميرة آنذاك قد أنهت دراستها للفلسفة في جامعة كوبنهاجن، ثم درست علم الآثار في كامبريدج، والتربية المدنية في آرهوس والسوربون، والاقتصاد في مدرسة لاند. وبعد اعتلائها لعرش الدنمارك أثبتت جدارتها بالمنصب، حيث يقول المؤرخ الدنماركي لارس هوفيباكي سورنسون عنها: لقد نجحت مارغريت في أن تكون ملكة، وحدت الأمة الدنماركية في فترة تغيرات كبيرة، العولمة وظهور الدولة متعددة الثقافات، والأزمات الاقتصادية في السبعينيات والثمانينيات، ومرة أخرى في الفترة من 2008 إلى 2015.
والوباء. وعن سر نجاحها قال لارس: أساس شعبيتها هو أن الملكة غير سياسية على الإطلاق، حيث تمكنت مارغريت من الحفاظ على النظام الملكي وحالت دون التقليل من مكانته. ورغم أنها فقدت زوجها عام 2018 إلا أنها كانت تؤكد دائما على استمرارها في الحكم وعدم تخليها عن أداء مهامها، وكانت تصرح بذلك في كل مناسبة قائلة: سأبقى على العرش حتى أسقط. زوجها رفض أن يدفن بجانبها. عام 1965 التقت مارغريت بزوجها هنري دولابورد دومونييزا، وهو فرنسي الأصل. كان آنذاك يعمل في سفارة فرنسا في لندن. وبعد زواجه منها عام 1967 حصل على لقب أمير زوج الملكة الحاكمة، وكان دائما يعبر عن امتعاضه من عدم حصوله على لقب ملك. ورغم أنهما كانا يبدوان متفاهمين ومتحابين على الدوام، إلا أن الفرنسي لم يستطع أن يكسب حب الدنماركيين الذين سخروا من إعلانه الانسحاب من الحياة العامة نهائيا مطلع العام 2016، حين أعلن تقاعده كأمير وتخليه الطوعي عن لقبه ومهامه الرسمية. وقضى معظم أيام حياته حتى وفاته عام 2018 في مزرعته الخاصة في فرنسا. وهناك عام 2017 فاجأ الأمير الجميع بإعلانه رفضه لأن يدفن في مقبرة الملكة، وأنه لا يرغب أن يدفن بجانبها، القرار الذي احترمته مارغريت ووافقت عليه. ورغم رفضه أن يوارى الثرى إلى جانب زوجته في المقبرة الملكية في كاتدرائية روسكيلدا كما هي العادة بالنسبة للأزواج الملكيين، فإن الأمير دفن في الدنمارك. تشتهر مارغريت بحبها للمرح ومشاركتها الدائمة في المشهد الثقافي الدنماركي، وهي أيضا رسامة ومصممة أزياء، وعملت مع فرقة الباليه الملكية الدنماركية والمسرح الملكي الدنماركي في عدة مناسبات مهمة. وللملكة مارغريت ولدان فقط: فريدريك ولي عهدها وورث عرشها الذي سيطلق عليه الملك فريدريك العاشر ملك الدنمارك حين يتولى عرش أمه، وهو العضو السادس في أسرة غلوكسبورغ ولديه 4 أبناء. أما الابن الأصغر للملكة فهو الأمير يواكيم، قائد احتياطي للحرس الملكي وخريج الأكاديمية الزراعية. وأيضا لديه 4 أبناء، وهم الأمير نيكولاي 23 عاما، والأمير فيليكس 20 عاما، والأمير هنري 13 عاما، والأميرة أثينا 10 أعوام، وهم الذين شملهم قرار الملكة مارغريت مؤخرا بحرمانهم من ألقابهم كأميرات وأمراء اعتبارا من 1 يناير من العام المقبل 2023. القرار الملكي الذي فاجأ الدنماركيين والعالم والأمراء أنفسهم، وترك حيرة وتساؤلات حول وجود خلافات داخل الأسرة المالكة الدنماركية.